هذا شوكه بعين الارهاب، عم حضورك هذا شوكه بعين الارهاب، او ما يقدر عليك وزمرته تولي. ردت منك عطر حتى احكي وياك، ترفع صوتك وعلى المصطفى تصلي. اللهم صل على محمد وآل محمد. السادة الحضور الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهلنا صاحب العصر والزمان ومراجعنا العظام بولادة منقذ البشرية رسول الإنسانية أبو الزهراء عليه السلام. أقول أشدا يا فرح بي وحلاه، أشدا يا فرح بي وحلاه، انولد والموحل تعدل وحلاه، إذا مستبشر بجيته وحلاه، وجوب الفرح يملى اركان بيه. راح أقرأ مشكل يا لهم على قولتهن. ما قالت الحيدر هدوا على الباب، الزهراء عليه السلام. عمي ما قالت الحيدر هدوا على الباب، ظلت ساكته وما هلت الدمعة. او عندنا بهالوقت نسوان بس تتجاز تركض يم رجلها تدردم وتنعى. او لو موجود خادم. ما قالت الحيدر هدوا على الباب، ظلت ساكته وما هلت الدمعة. او عندنا بهالوقت نسوان بس تتجاز تركض يم رجلها تدردم وتنعى. لو موجود حيدر من نجا الخطاب يم باب الزكية وبابها يدفعه، مثل ما كان يرقع ثوب ابو الحسنين شاك الظن ذانه وعثر يرقعه. اذا رايد نجاتك يوم الحساب وتدور الشفاعة وحالتك حاله، صيح بعالي صوتك واذكر حسين وصل على الرسول وعترته وآله. حيدر ملك بالعلم والمصطفى والصلة. الله عليك. حيدر ملك بالعلم والمصطفى والصلة، وللدين حيدر ولي روح الربط والصلة، والعاب حبه خسر ما يفيد صوم او صلة، والحب علي يا بشر بالخير يقضي عمر، بسيف الكفر تنتني والدين باسمه عمر، تكسر ضلع فاطمة نعلع لبيك عمر، ما تدري زوجة علي بوراق حيدر قلب اشرف نسل حيدره، ما تدري وطيب قلب بس لله حيدر سجد قالب اصنامك قلب، والمحسن بفعلتك بتش الصخر من هو بدمه تخطى الطفل جدولك من هو آل النبي موطني والخير منهم وصل، ماعوب حبهم قسم لو قطعوني وصل، عجل يا لاهي الفرج بارك عليهم وصل، طول غياب النصر عين الوطن ترباه، من قد صبرنا القلب والله انقطع تربيه، تدري العراق اشجره كله جثث ترباه، ورقم القياس بهالي موت الغدر والصله. يا ابو صالح طولت شنه الجرة، ارحم اللي يهواك روحه مجره، عايشين بخوف بعدك والدليل يوم بغيابك شبيه الاخرة، واحنا كل جمعه تجي نعاين عليك او تعبر الجمعة وقلبنا على السرة. ايش عطرك مولاي فهمنا الجواب، اليا وقت يومك نظل نتنطره، يعني اذا ما عندك انصار ورجال الحشد موجود على الساتر ترى. دخنت على طار الحشد، لولاهم لا أقامت أمسية ولا مهرجان ولا مجلس حسيني ولا أقامت الحياة. دخنت وأهل الجنوب انطوها نار، واتضح سيدها من وجه العبد، أو ركضت طويريج ركضوا على الرصاص، وجنهم الجنة عدم طلعوا وفد، اتسرفنوا والقاع طق بيها الشرار، أو فاتوا على زمورهن حر وبرد، أهل فتوى أو بالحروب مدللين، أو كان واحدهم بهيئة مجتهد زلم حق وما يهابون الرصاص، أو مردوا الساتر لمن طبوا مرد، ذولا ولد الحمزة لو صارت زمان داعش يرجعونه يمهم هند، أو مو خسارة وفوز عركة ومن ضمير، أو بالرماد انطوهم من دار الطرد، يا نمل ما اكلمك وكرك قريب، طب سليمان الحرب لا تنمرد، بنطلع قلوبهم وقت القتال اليوم ليش جايبهم نطلع جلد، عالسواتر صنقروا والفتوى عيد، عيد ترمي او عيد تتلقى الورد، او حلفوا بحيدر علو بي يقتدون، او عقدوا الرايات يوم الطق عقد، صاح بيهم حيهم. او قام العراق او نزل جبرائيل صلى ويا الولد. حسين معجزته ابو فاضل بالطفوف، السيد السيستاني معجزته الحشد. واختم ببيت ابو ذيه عمر بن العاص لعنه الله عليه. ايش ماله؟ سألوه جماعته قالوا له احنا شفناك واجهت على اساس الامام علي عليه السلام، وهذا علي بن ابي طالب الضارب بالسيفين والطاعن بالرمحين، وانت انهزمت قدامه ووقف فوق راسك، يسوى لك وما قتلك. طبعا انتم تعرفون كشف العورة مالته. فجاوبهم قال لهم الوم القلب بس ما فاد لو ما وما ترزن دبع بالعين. الوم القلب بس ما فاد لو ما وما فرزن دمع بالعين، لو ما بالقرآن ذاك اليوم لو ما نزحت الثوب ما ظل نفس بيه. والسلام عليكم.